توليم محمد. باين من الشخص اللي بيسأل السؤال ده ان هو حد فعلا بيقدر ظروف اهله والظروف اللي هو بيمر بيها، وان هو مش حد بس عايز يخش الكلية ويدفع لي فلوس وخلاص، هو شايل هم كل جنيه هيدفع فيه، ومش عايز يكون عاتق او عبء على اهله في الفترة بتاعة الدراسة بتاعته، وفي نفس الوقت عايز يحقق حلمه ويخش الكليه اللي كان نفسه فيها. بتقولي حضرتك انا جاي لي كليات كويسه بس انا مش عايزاهم، حتى لو الكليات الكويسه اللي جايه لي دي وعجباني بفلوس مش خاصه بس حكومه وبفلوس، واحنا على قد حالنا خالص، ولقيت حد بيتكلم عن معهد فني صناعي وانه بيدخل هندسه، فحضرتك تنصحني بايه؟ انا مرعوبه اضيع نفسي ومستقبلي واضيع سنتين من عمري. طبعا مقدر جدا فكرة ان انتي مقدرة مجهود اهلك وان هم ظروفهم مش افضل حاجة، وان هم مش هيقدروا يدخلوك الكلية دي، حتى ولو ممكن يقدروا يدخلوك بس هيكون عبء عليهم خلال سنوات الدراسة بتاعتك. وكون ان انتي خايفة ان انتي تخشي معهد في نفس الوقت انتي عارفة ان ده ممكن يكون طريق لهندسة، وباين عليها ان هو ده حلمها فعلا انها تخش كلية هندسة. الفكرة هنا ان انتي لما تخش معهد فني صناعي هيكون عندك فرصة زي ما قلت قبل كده في فيديوهات، ان انت اثناء سنه تانية في المعهد تقدم بشهاده سنه تانية ان انت عايز تعمل معادله متاحه لطلاب صنايع 3 سنين و5 سنين ومعاهد الفنيه. فانت بشهاده المعهد اللي هي بعد اجتياز سنه تانية تقدري تقدمي ان انا معهد فني وان انا عايز اعمل معادله هندسه. تمام، مالهمش دعوه بثانويه عامه، خلاص ثانويه عامه عدت، انت دلوقتي بتقدمي بشهاده المعهد الفني بتاعك. الفرصة موجودة، في ناس كتيرة جدا بتدخل، ناس زمايلي قريبين مني جدا معايا في الكلية يوم بيوم مع بعض، كانوا ثانوية عامة ودخل معهد فني ومعانا كل دلوقتي في كلية هندسة ودخل القسم اللي هو نفسه فيه وحقق حلمه. فالموضوع مش استحالي، ناس كتيرة جدا بتعمله، وبإذن الله ربنا يكتب لك الخير وتكوني من الناس دي. نقطة ان انت خايفة تضيعي مستقبلك او تضيعي نفسك في معهد فني، فعلا ده الدراسة في المعهد مش زي الكليات اكيد، واكيد مستوى الطلاب اللي معاكي مش زي الكليات، بيكون طبعا مجاميع اقل، ومع احترامي للناس اكيد في ناس مختلفة عن دول، بس بنسبة كبيرة بتبقى عقليات مش بتركز قوي على الدراسة وكده. ولكن كل الموضوع هما كلمتين هقولهم لك، انت مش زي الناس دي، انت باصه خطوه قدام، خطوه بعيده شويه، وبتعدي من هنا بس محطه عشان توصلي لمكان تاني احسن. فما تبصيش لنفسك ان انت زي الناس دي، مع احترامي طبعا لاي حد، بس انت باصه لحلم اكبر، ومش هتكتفي بالمعهد ده، لا انت هتكملي بعديه وتخشي هندسه، وان طريقك هنا هو خطوات. فما تاثريش باي كلام حد بيتقالك، ما تاثريش باي حاجه بتحصل جوه المعهد من ناس ما بتذاكرش وبتنجح، او ناس بتجيب مجموعه وخلاص، او ناس بتدفع فلوس عشان تنجح. انت باصه لطريق اكبر بكتير جدا وحته ابعد بكتير جدا، وهي ان انت رايحه هندسه.